في اللجوء سنوات تعدو لتدنو من الأمل في مخيم حر يحبس أحيانا ضحكاتي لحين حريتي. هنا الذين أحبهم في الشوارع وعلى الأرصفة ومن خلف الشبابيك. هنا من فقدتهم وظل القلب يدمع عند كل نداء صلاة. هنا أزقة ألهو فيها فتنحت هويتي، وحكايات تتلى عن أزمنة ونكبات، وعجائز ينساب من كلماتها التاريخ، وطفولة تولد لتتوارث الرايات فوق جدران المنازل التي كانت يوما خيمة ومأوى.